اتصال. الموقف اللي ما انساه صراحة ان هذا موقف سعيد. جدا جدا، هذا يشهد الله انه شيء اعتز فيه. رحمك الله. الشيء اللي ما انساه موقف او خبر جاء لما جانا خبر فشل كليتين الوالدة. حبيبتي. فشلت الكليتين وكان في قرار يا اما انها تبدا تغسل او انه احد يتبرع لها بالكليه. صعوبة الموقف كان مش في اختيار يعني من يتبرع، لانه الحمد لله لما سوينا التحاليل في العيله تطابقت كليتي مع كليه اختي، الاثنين احنا. سلام. بس انا عشان وزني كان زايد شويه فاختاروا اختي وتبرعت هي بالكليه. اسال الله ان يعني يكتب لها الاجر ايه. متزوج اختك؟ لا باقي. تسمح لنا نحييها على الهواء مباشره؟ تستاهل. اسال الله أن يحرم وجهك عن النار. آمين. وأن يرزقك زوجا صالحا. وأن يبارك لك في صحتك. وأن يجعل ما بقي من عمرك أسعد مما مضى. آمين. ونسأل الله أن تكون هذه العملية وهذا الفعل سبب رضا الله عنك وسبب سعادتك في الدنيا والآخرة. آمين. نسأل الله أن يرفع قدرك وأن يعلي شأنك وأن يجعلك مباركة أينما كنت. آمين يا رب. طبعا أنا أغبطها كثير لأنه دائما الوالدة تقول لها كلمة، تقول لها أنت مني. ايوه انت في قطعه منك الله عندي. الله عليها الله عليها. الكلمه هذه لما اسمعها اقول يا ليت انا اللي تبرعت صراحه. ان شاء الله تبلغ بنيتك باذن الله. باذن الله. الموقف اللي كان جدا مؤثر، طبعا بعد عمليه الزراعه بيعطوهم دواء اسمه كورتيزون تقريبا اسمه. اللي يسمن هذا. وقوي جدا مفعوله لدرجه انه يخلي كان يخلي الوالده تتكلم كانها طفله صغيره. حبيبتي. فكنت اخش اسمعها تتكلم انصدم، يعني ايش اللي يخليها تتكلم زي كذا؟ الوالد اشوفه يخرج ويعني يكون في وضع مره مزري، يعني يبكي لوحده كذا، وانا يعني الجو هذاك الموقف بشكل عام ما انساه تماما يعني. فاللهم لك الحمد انها بخير وبصحه، واسال الله ان يديم عليها هذه النعمه. اللهم امين. اللهم ويبلغنا بر امهاتنا، ولا يعني اللهم امين. يعني يجعل اي تقصير مننا لا. يعني كيف صحتها الان؟ طيبه ان شاء الله؟ لا اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد.